وتعرى والقلب وطلع على المغاربه. نموت على العرا. وكحال مشعر. نتوما القنفود كحل. وكنعتذر لكم، الغلط وقع ومع الاسف الناس ما كترحمش. ايوا يا الاخوان، كي درتو مع هاد الكسوف؟ روحوا لينا راسنا، ما تهز عينك للسما، ما تهز نيفك للسما. مباشرة من مدينة الدار البيضاء، وبالضبط دار بوعزة، كنشوفوا هذا الكسوف الرائع. المغرب كامل نايض، لا ما تشوفوش في السما، لا راه الا شفتو في الكسوف غادي يعميكم، ونساو ما يحضروناش على بانه ما شاء الله، ها. والخدمة الخدمه، واش ما غاديش تقلب لك على خدمه؟ المهم الناس كاملين حاضين الكسوف وحاضين السما، ولكن داو ما يعاودوا. تخيل معايا الشرع عطاك ربعة أربعة يا ولد عمي، وانت ما لقيتي حتى وحدة. ما لقاو حتى شي وحده. وشوف تاني هادو ما بقاوش لقاو معامن، ولاو كيلوحوا لنا هاد الكجامات باش يلبسونا السابه. جمع جمع جمع، ما كاين لا حب لا والو. وشوف معايا تاني هاد مالين الماطر، حال ليهم la bâche في الشرجم وطلق ليهم واد الحار من ال troisième. Répète ايمان، اجي كل طاجين سردين. Répète. ايمن، اجي كل طاجين سردين. وعلمت طنجاوية. وشوفوا معايا ال princesse سمات منين دبرات على هاد القورية، ولكن dommage ما داتاش معاها. قال لك هذاك اشنو قال لك خصك ديري في التليفون؟ قال لي خاصك تنعسي معايا في التليفون. كيفاش تنعسي؟ تخدمي التليفون وديرياه؟ عرفت شي بورنو هذا جديد ديال 2024. لا حول ولا قوة. مريم دابا. وانتم شوفوا معايا، تشوف تيفي وراه كتجيب لينا غير الحماق. قال لك بين اسمها من التليفون وضلين. وشوف معايا انت هاد الشيخات ال niveau اللي وصلوا ليه، والطرا ولاو كيشطحوا في السما، هادو ما بقاتش كافياهم الارض. هبطي الله يغبر لك. وشوف معايا الناس ديال الشينوا فين وصلوا، كتسنى يطيح وراه ما غاديش يطيح، نوض على سلامتك. وشوفوا معايا هاد الهندي باغي يدير فيها بريسلي، والساعة وقفوا عليهم مال الوقت. واش اش كدير انت هنايا؟ هز علينا هاد الساطور هادي هنا، وانا كنصورها فيديو، كتصور فيديو. اطلق طلق داك السيف هنا، اطلق هز داك التليفون تاعك ودور لندوخ امك. السلام عليكم اخويا المتابعين، اليوم ما كاينش النعاس، غادي نسهروا. المهم الاخوان، اليوم ما كاينش النعاس، وكان هذا هو الفيديو ديالنا. الى عجبك الفيديو ما تنساش تخلي معاك واحد like.